ولن تخبو ولن تستكين عزائمنا حتى نهدم صرح آل الأسد بإذن الله. بدأناها معا يدا بيد، وسنكمل الطريق معا يدا بيد. ثورتنا شجرة رويناها بالعرق والدم، ولن نسمح لأي كان أن ينال من هذه الثورة. ونتعهد جميعا أمام الله وأمامكم بأن نحافظ على هذه الثورة بكل ما آتانا الله من قوة، وأن نقطع اليد التي تحاول المساس بها. وليس هناك يد فوق الحساب، ونحن أبناء الإسلام ودين محمد الحنيف صلى الله عليه وسلم الذي قال: وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. فنحن معا نرفع أيدينا معا، ولن يكون تفريق بين ثائر ومراق، فكلنا ثوار وكلنا خرجنا لننال العزة. والله أكبر. والله ولي التوفيق، عاشت سوريا حرة أبيها.